السلام عليكم. خرجت تشكيلة المنتخب الجزائري اللي راح يلعب اليوم ضد منتخب الطوغو، والتشكيلة جات فيها مفاجآت كبيرة، درك تشوفوها كيف كيف. المنتخب الجزائري راح يلعب تصفية كأس افريقيا اليوم ضد منتخب الطوغو. الطوغو منتخب سهل بصح صعيب، والتشكيلة الجزائرية كانت كالتالي: في حراسة المرمى قندوز، في الدفاع ماندي طوغاي، الأظهرة بن سبعيني أيت نوري، وسط الميدان زروقي زرقان، عوار ومحرز، والهجوم بونجاح وبن رحمة. وش هي التوقعات تاعكم؟ انا نتوقع نربحوا ب score 4-0. حاروا واش يديروا. المفاجآت هي حارس المرمى قندوز، وثاني راح يلعبوا في ملعب عنابة خاوتي، فهذا راح تكون من مفاجأة وراح تكون نقمة كبيرة. ما تنساش دير abonner وتقول لي رايك في التعليقات.